السلام عليكم ورحمة الله. مع حضراتكم مستر مصطفى عبد المقصود. هنكمل النهاردة يا شباب ميدل 3 معايا. هندخل على ليسون 2 في التريجونومتري. احنا قلنا التريجو مع عبارة عن 2 ليسونز. خلصنا فيرست ليسون وعرفنا يعني ايه ساين كوزاين اند تان بكل الاكزامبلز والافكار المختلفة اللي على ليسون 1. النهارده هنبتدي في ليسون 2 اللي بنتكلم فيه على the mean trigonometrical ratios of some angles. mean اللي هم البيزكس of trigonometry اللي هم 3 basics sin cosine and tan. ratios of some angles زي ما هنتعرف دلوقتي عليهم. الفيرست كايند اوف triangles هنتكلم عليه النهارده حاجه اسمها 30-60 triangle. اسمه ايه يا شباب؟ 30-60 triangle. طبعا البوينت دي المفروض احنا خدناها في ميدل 2 بعد قصه الميديانز على طول. انا لو عندي triangle اسمه 30-60، ال 30 مش شرط تكون down وال 60 مش شرط تكون up، maybe the inverse. اوكي، اللي احنا خدناه في ميدل 2 في قصه ال 30-60 triangle قلنا دايما السايد which is opposite to angle 30، يعني السايد اللي في وش angle 30 half the hypotenuse. مين الهايبوتنس؟ AC. يبقى السايد الاوبزيت تو انجل 30 اللي هو AB equals half the hypotenuse اللي هو AC. دي قصه ال 30-60. تاني اول تراينجل بنتعامل معاه اللي هو اسمه 30-60 triangle. استفيد ايه من 30-60 triangle؟ we deduce what? the side which is opposite to angle 30. opposite means in front. ماله السايد ده؟ half the length of the hypotenuse. اوكي، let هنفرض من عندنا ان السايد AB equal 1. يبقى AC الهايبوتنس كام؟ هيبقى 2 لان السايد ده half الهايبوتنس. ده 1 يبقى ده 2. Can we get the side length BC? Yes, using Pythagoras theorem. BC equals square root. ده سايد عادي طالع من الرايت انجل، يبقى هنعمل ماينس 2 باور 2 ماينس 1 باور 2 give you root 3. تمام. دلوقتي اقدر اجيب ساين كوزاين تان for both the angles لل 30 وكمان لل 60. تاني بداية القصة بتبتدي مع 30-60 triangle. اتفقنا ان السايد الاوبزيت تو انجل 30 half the hypotenuse، يعني لو ده 1 يبقى ده 2. using Pythagoras theorem هجيب اللينس اوف BC هيطلع root 3. تعالوا نجيب مع بعض sin 30. sin 30 means opposite over hypotenuse. opposite 1 over hypotenuse 2. sin cosine 30 cosine 30 cosine adjacent over hypotenuse. adjacent يعني comes from the angle. مين السايد اللي جاي من angle C؟ BC اللي هو root 3 over hypotenuse which is 2. تمام يا شباب؟ tan 30 opposite over adjacent. opposite over adjacent يعني 1 over root 3. طيب move to the second angle sin cosine tan for 60. اوكي يلا بينا يا شباب هنجيب sin وكوزاين وتان for 60. اتفقنا الساين opposite over hypotenuse. opposite اهو over hypotenuse يبقى root 3 over 2. كوزاين 60 كوزاين يعني comes from the angle اللي هي جايه من انجل 60. كوزاين يبقى الادجيسنت اللي هو AB 1 over hypotenuse which is 2. tan opposite over adjacent. opposite for angle 60 which is root 3 over adjacent which is 1. طبعا root 3 over 1 equals root 3. طب هنعمل ايه بالكلام ده؟ هنشوف لما نيجي نبتدي في الاكزامبلز. يبقى اولا لازم يكون تراينجل 30-60 مفهوم لسيادتك. ايه اللي انا فاهمه؟ السايد اللي هو الاوبزيت تو انجل 30 ب 1 سنتيمتر، يبقى الهايبوتنس دايركتلي كام؟ 2. اقدر اجيب بي سي اللي هو بايثاغورس ثيرم روت 3. يبقى 30-60 تراينجل 1 2 روت 3. طبعا الهايبوتنس هو 2 هو اللونجست، وفي لج من التو لجز 1 والسكند لج روت 3. تعالوا نتنقل للسكند كيس في التراينجل. احنا عندنا تو كيسز. الفيرست وان اللي هي 30-60، السكند كيس اللي هي 45 تراينجل. من اسمه يبقى تراينجل رايت انجل تراينجل عشان اقدر اشتغل تريجونومتري، والسكند تو انجلز will be 45 and 45. طيب 45 and 45 معناها ان التو بيز انجلز ار ايكوال. الانجل دي ايكوال انجل دي، يبقى التراينجل ده ايسوسيلس يعني واي زد ايكوال واي اكس. لو واي زد فرضت من عندي ان هو 1 سنتيمتر، يبقى واي اكس برضو كام؟ 1 سنتيمتر. هل اقدر اجيب اكس زد بايثاغورس ثيرم؟ يس. اكس زد ايكوالز سكوير روت. طبعا انا عايز اجيب الهايبوتنيوز، يبقى بلس 1 باور 2 بلس 1 باور 2
give you 2 square root 2 سنتيمتر، يبقى ده square root 2. تاني قصة ال 45 triangle ان انا بشتغل اساسي right angle triangle. 2 angles دول كل واحدة منهم ب 45، يبقى triangle isosceles. isosceles يعني فيه 2 sides equal، السايد ده equal السايد ده. لو ده 1 يبقى ده 1. اقدر اجيب الهايبوتنيوس using البايثاغورس ثيرم. يبقى على طول قصة ال 45 triangle 1 1 root 2 1 1 root 2 ثابتة ما بتتغيرش. تعالوا نجيب مع بعض ساين وكوزاين وتان لل 45. طيب which 45 مش هتفرق لان في الحالتين هيدينا نفس الانسر. ساين opposite over hypotenuse، opposite اللي هو 1 over hypotenuse root 2. كوزاين 45، كوزاين يعني السايد اللي جاي من الانجل. مين السايد اللي جاي من الانجل؟ اهو واي زد اللي هو 1 over hypotenuse اللي هو root 2. تان opposite over adjacent، مين الopposite؟ 1. مين الadjacent؟ 1. 1 over 1 give you 1. طب يا مستر ما انا ما جبتش الساين والكوزاين والتان للانجل الثانيه اللي هي ال 45 الثانيه، هيدي لك نفس الريزلت سيادتك. يبقى انا مش لازم اجيب الساين والكوزاين والتان للانجل الثانيه اللي هي 45. يبقى دايما قال لي تراينجل 45 يبقى ايه السايد لينث بتوع التراينجل؟ 1 1 روت 2. قال لي 30 60 تراينجل يبقى ايه السايد لينث عندنا في التراينجل؟ 1 روت 3 2. 1 روت 3 2. 2 هي اللونجست يبقى هو الهايبوتنس. 1 1 روت 2 روت 2 هي اللونجست يبقى هو الهايبوتنس. تمام يا شباب؟ تعالوا نشوف. طبعا ده مش اكزامبل، ده توضيح للانسرز بتاعت الانجلز اللي هي 30 60، وهنا توضيح للانسرز بتاعت الانجل اللي هي 45. الاكزامبلز هتيجي ازاي؟ تعالوا نشوف مع بعض. ان شاء الله ليسون سهل جدا. طبعا انا هعمل ابلود للفيديو ده النهارده ان شاء الله، اللي هو النهارده الجمعه. المفروض انا متفق معاكم افري فرايداي كل جمعه عندنا لايف. انا بعتذر لحضراتكم عن اللايف بتاع النهارده، معلش. بس لو في اي حد عنده كويستشن، اي حد عايز يسأل يعرف يسأل في اي حاجه، ابعت لي وانا هرد عليك على طول في كومنت على البيج او على اليوتيوب as you like. example 1 بيقول لحضراتكم find ايه سيادتك؟ نمبر 1 انا عايز ساين 30 بلس كوزاين 60 minus tan 45. Second point, we want for cosine 30 tan 60. Number 3, third required, sine power 2 60 minus tan 60 times cosine 30 plus cosine 60 times sine 30. solution. يلا بينا يا شباب نشوف الاكزامبل ده سهل جدا. solution بتاع حضرتك زي ما انت شايف الانجلز كلها عباره عن ايه؟ 30 و 60 و 45. 30 60 45 30 60 45 30 60. طالما عندي 30 و 60 و 45 هعمل درو للتو تراينجلز. ابتدي اعمل درو للتو تراينجلز وابتدي احط اللينث بتاع السايدز. دي هنا 30 مثلا وهنا 60. اتفقنا في ال 30 60 تراينجل نعمل ايه؟ السايد الاوبزيت تو انجل 30 لو هو 1 يبقى هاف الهايبوتنس يبقى دي 2. وبايثاغورس ثيرم جبنا السايد ده روت 3. 1 روت 3 2. 1 روت 3 2. ادي 30 60 تراينجل. نروح للسكند تراينجل اللي هو 45. عرفناه برضو الانجل دي رايت انجل. هنا 45 45 وقلنا ان ده 1 1 2 سايدز ايكوال واللونجست سايد هيطلع روت 2 اللي هو الهايبوتنس. هجيب ازاي نمبر 1؟ تعالوا نشوف. قايل ساين 30. يلا بينا هنا. ساين 30 عباره عن اوبزيت اوفر هايبوتنس يبقى 1 اوفر 2. دي اول واحده. بلس كوزاين 60. ادي بلس كوزاين 60. كوزاين means adjacent. adjacent يبقى 1 اوفر هايبوتنس 1 اوفر 2. minus tan 45. ادي minus tan اروح لل 45. tan يعني opposite over adjacent 1 over 1 اللي هي 1. by your calculator give you 0. يبقى خلصنا اول واحده using التو triangles اللي هم 30 60 and 45. تمام يا شباب؟ move to the second point number 2.
قايل لحضرتك 4 كوزين 30. what's between 4 and كوزين 30؟ في ايه هنا؟ تايمز، يبقى 4 تايمز كوزين 30. يلا بينا هنا كوزين means adjacent يبقى روت 3 over hypotenuse يعني 2، يبقى روت 3 over 2 تايمز اللي بتكون كوزين 30 وال10 تايمز، ادي تايمز 10 60. 10 60 means opposite over adjacent روت 3 over 1 اللي هي روت 3. بالكالكوليتر حضرتك give you equal 6. طيب الثيرد بوينت نمبر 3 هنحلها هنا مع بعض. قايل ساين باور 2 60. فكك من باور 2 دلوقتي، هات ساين 60 الاول. ساين 60 opposite over hypotenuse يبقى روت 3 over 2. باور 2 بقى قلنا بنعملها ازاي في الفيرست ليسون؟ بعمل براكت all باور 2 minus 10 60. ادي minus 10 60 يعني opposite over adjacent root 3 over 1 which is root 3. خلصنا minus 10 60 times cosine 30 times cosine 30 means adjacent over hypotenuse يبقى root 3 over 2. خلصنا cosine 30 move to the next plus cosine 60 plus cosine 60 cosine يعني adjacent over hypotenuse يبقى 1 over 2 times the last one sine 30 sine 30 opposite over hypotenuse 1 over 2. وهم عامل الرغي ده كله بالكالكليتر give you what here. هعمل كل النمبرز دي على الكالكليتر 1 time اهي minus 3 over 2 plus quarter give you negative half. يبقى الفاينل ريزلت هنا نيجاتيف هاف. عرفنا ايه فايدة يا شباب التو تراينجلز 30 60 وال 45؟ ان انا اجيب الريزلتس بتاعت الساين والكوزاين والتان لل 30 وال 60 وال 45. بعمل درو للتو تراينجلز في درافت واطلع منهم الانسرز اوف ذا ساين كوزاين اند تان. تعالوا نشوف مع بعض اكزامبل نمبر 2. باي ذا واي انا ممكن اطلع الانسرز بتاعت الساين والكوزاين والتان باي يور كالكوليتر. تمام؟ بعمل بريس بضغط على ساين واكتب الانجل 30، بضغط على كوزاين واكتب 30 and so on. جميل يا شباب. نشوف مع بعض example number 2. example number 2 بيقول لي سيادتك هنا بروف. اول ما يقول لك في الترج بروف يبقى هشتغل left hand side and right hand side. هنشوف دلوقتي ازاي. نمبر 1 ان كوزاين 60 equals 2 كوزاين باور 2 30 minus 1. ادي اول بروفايه. نمبر 2 10 60 equals fraction 2 times 10 30 over 1 minus 10 باور 2 30. ادي السكند بروفايه. نبتدي مع بعض في البروف. اتفقنا اول ما يقول لحضرتك في الاكزامبل بروف يبقى هشتغل left hand side and right hand side. اول ما يقول لك بروف في الترج هتشتغل left hand side and right hand side. هنشوف ازاي. اول واحده مش في هنا equal يبقى ده الليفت وده الرايت. تمام؟ هبتدي اشتغل في الليفت هاند سايد. اكتب له كده ليفت هاند سايد ايكوال كوزاين 60 كوزاين 60. طبعا محتاج اعمل درو للتراينجل اللي هو 30 60. ادي الرايت انجل ادي 30 وهنا 60. اتفقنا السايد الاوبزيت تو انجل 31 الهايبوتنس هيبقى 2 والسايد ده روت 3. كوزاين 60 يعني adjacent اللي هي 1 over hypotenuse 2 equals half. ادي اول حاجه اللي هو الليفت هاند سايد. اروح اشتغل على الرايت هاند سايد. اكتب له ار اتش اس يعني ايه رايت هاند سايد equals 2 كوزاين باور 2 30 minus 1 equals what's between 2 and cosine times كوزاين 30. يلا بينا يا شباب. كوزاين 30 كوزاين means adjacent over hypotenuse. مين الادجيسنت؟ اللي هو جاي من الانجل اللي هو روت 3 over hypotenuse 2.
root 3 over 2. Don't forget power 2 by making bracket all power 2 minus 1. By your calculator give you half. كده الليفت هاند سايد طلع half, الرايت هاند سايد half. اقوم قايل له في اللاست ستيب therefore ان الليفت هاند سايد equals right hand side equals half. وبكده الفيرست بوينت finished. تاني اول ما يقول لك بروف في التريجونومتري اشتغل left hand side and right hand side. هطلع الريزلت بتاع الليفت واطلع الريزلت بتاع الرايت لازم يكونوا ايكوال لبعض. ما طلعوش ايكوال يبقى في ميستيك عندك في النمبرز. بعمل تشيك على النمبرز. نمبر 2 طبعا دي في هنا ايكوال اهي، يبقى ده الليفت وده هو الرايت. هقول له left hand side left hand side equals مين الليفت 1060. اقول له 1060 equals from the triangle 1060 means opposite over adjacent. يبقى root 3 over 1 which is root 3. ادي ال left hand side. اروح اجيب ال right hand side. R H S equals 2 times 10 30. 10 30 opposite over adjacent يعني 1 over root 3 over 1 minus 10 power 2 30. ادي 1 minus 10 30 لسه جايبينها 1 over root 3 10 power 2 محدش ينسى براكت all power 2. by your calculator هعمل ده كله هيدينا root 3. يبقى انا طلعت ال left hand side root 3 and the right hand side also root 3. last step therefore ان ال left hand side equals right hand side equals root 3. ده قصة البروف. أول ما يقول لي سيادتك بروف في التريجونومتري هشتغل left hand side and right hand side. clear؟ يا رب يكون الموضوع سهل عند حضراتكم نكون فاهمين كل حاجة. مش فاهم أي بوينت ابعت لي في كومنت. عندك اقتراح لأي حاجة ابعت لي في كومنت. زي ما في حد في بيرن بعت لي قال لي يا مستر يا ريت نرتب الدروس. أنا بقول له حاضر. اللي هي والدة ساندي تحت أمرك طبعا. هنبتدي مع بعض في example number 3. example 3 بيقول لحضراتكم هنا find x. تعالوا نشوف ايه قصة الاكس هنا. number 1 x sin 30 cosine power 2 45 equals sin power 2 60. دي number 1. number 2 4x equals cosine power 2 30 times 10 power 2 30 times 10 power 2 45. يلا بينا يا شباب. solution. الاكزامبل هنا هو عايز ايه مننا؟ اقول لحضرتك هو عايز ايه. قايل لسيادتك في الاول find x. تعالوا نتكلم على number 1. ادي number 1. الاكزامبل بيقول x sin 30 cosine power 2 45 equals sin power 2 60. طالما في 45 و 30 و 60 يبقى الاول كده اعمل درو للتو تراينجلز اللي اتفقنا عليهم اللي هو ال 30 60 وكمان ال 45. وادي السكند تراينجل اللي هو 45. اتفقنا 45 ايسوسيلس ادي التو ليجز ار ايكوال وده هيطلع الهايبوتنس روت 2. تعالوا نبتدي نعمل ريبليسمنت. اكس تايمز الاكس انا ما اعرفهاش هو عايزها اصلا. ادي اكس تايمز ساين 30. يلا بينا. ساين عباره عن اوبزيت اوفر هايبوتنس يبقى 1 اوفر 2 تايمز كوزاين 45 and making all power 2. يلا كوزاين 45 كوزاين means adjacent over hypotenuse يعني 1 over root 2. خلصنا ده equals sin power 2 60 sin 60 opposite over hypotenuse root 3 over 2. Don't forget make all power 2. Next step x times as it. هات لي الريزلت بتاع times ده by your calculator. half times 1 over root 2 all power 2 give you quarter. ادي quarter equals root 3 over 2 all power 2 give you 3 over 4.
انا عايز اكس في هنا تايمز كورتر، هاخد تايمز كورتر دي ابعتها الناحيه الثانيه ديفايدد، يبقى الاكس ايكوالز 3 over 4 divided quarter. by your calculator give you what 3. يبقى انا جبت الفاليو اوف اكس طلعت ايكوالز 3. خلصت. تاني هي القصه كلها قصه ريبليسمنت، بعمل درو فابريكال للتو تراينجلز ال 30 60 وال 45 وابتدي اعمل ريبليسمنت مكان الساين والكوزاين والساين. طلع لي اكس تايمز، انا عايز الاكس ببعت النمبر ديفايدد. تعال نشوف نمبر 2. نمبر 2 قايل هنا 4 تايمز اكس زي ما هي 4 اكس، ادي 4 اكس دي نمبر 2 ايكوالز كوزاين باور 230 كوزاين 30 adjacent over hypotenuse يعني روت 3 over 2 all power 2 times 10 power 230 times 10 power 230 1030 opposite over adjacent 1 over root 3 all power 2. The last one times 10 power 245 times ادي power 2. 1045 means opposite over adjacent 1 over 1 which is 1. يبقى 4x equals هعمل ده كله على calculator give you what here 3 over 4 times 1 over 3 هتبقى quarter times 1 quarter. What's between 4 and x times يبقى moving ال 4 second direction divided يبقى ال x equals quarter divided 4 equals 1 over 16. يبقى دي كده ال value of x. ادي الاكزامبل ده كان قايل لك find x، كل اللي بعمله replacement x times بقوم مطلع الريزلت بتاع ده كله وابعته الناحيه الثانيه divided. هنا 4x equal اطلع الريزلت بتاع ده كله واقوم باعت ال 4 الناحيه الثانيه divided. تمام يا شباب؟ طيب ده example number 3. لو اتحركنا ورحنا لاكزامبل نمبر 4 شبه example 3 بس في حاجه مختلفه، تعالوا نشوفها مع بعض. example 4 برضو طالب منكم x find x، بس المره دي الاكس عباره عن ايه في الاكزامبل؟ في الاكزامبل اللي جاي الاكس عباره عن انجل، الاكس عباره عن انجل. طب انا عرفت منين وانتوا هتعرفوا منين؟ تعالوا وانا اقول لكم. example 4 بيقول لسيادتك برضو find x. يلا بينا find طبعا find x. اول بوينتايه قايل هنا 2 times sin x equals sin 30 times cosine 60 plus cosine 30 sin 60. وراح قايل لك بشرط ان الاكس is acute angle، الاكس acute angle. هنفهم طبعا الكلام ده كله سهل برضو ان شاء الله. second point برضو find x 6 times sin x cosine 45 times sin 45. قايل لحضرتك ان الرغي ده equal 1 minus cosine power 2 60. وراح قايل لك ان الاكس greater than 0 and smaller than 90 degree. solution عندنا 30 و 60 و 45 right؟ يبقى المفروض اعمل drawing لايه يا شباب؟ للتو تراينجلز بتوعنا اللي هم ال 30 60 وال 45. ادي الفيرست تراينجل 30 60 30 60 السايد الاوبزيت الانجل 31 الهايبوتنس هيبقى 2 وده روت 3. السكند تراينجل اللي هو 45 45 90 45 1 1 روت 2. ادي التو تراينجلز اللي بجيب منهم الريزلت. اول واحده نمبر 1 قايل لحضرتك 2 times sin x. حاضر ادي 2 times sin x. هل في حاجه اقدر اطلع لها الريزلت هنا في 2 times sin x؟ مفيش حاجه اقدر اطلع لها الريزلت. equals sin 30. يلا بينا. sin يعني opposite over hypotenuse 1 over 2 times cosine 60. cosine يعني adjacent over hypotenuse 1 over 2 also plus cosine 30 ادي plus
cosine 30 adjacent over hypotenuse root 3 over 2 times sine 60 times sine 60 يعني opposite over hypotenuse root 3 over 2 يبقى هنا 2 times sine x equals هطلع الريزلت بتاع الرايت هاند سايد ده كله كده بالكالكليتر هيدينا كورتر بلس 3 over 4 equal 1. طيب مش في هنا 2 تايمز؟ ما تبعت لي 2 الناحيه الثانيه. هنا في تايمز هتروح هناك ايه؟ divided. يبقى sin x equals 1 divided 2 half. هو عايز ايه يا شباب في الاكزامبل؟ قال لك find x. انا عايز الاكسيه دي. ايه الفرق بقى ما بين الاكزامبل اللي فات والاكزامبل ده؟ الاكزامبل اللي فات الاكس كانت قدام هنا، يعني كانت مثلا x times sin 30. الاكس كانت قدام هنا. انما الاكس هنا مكان ال 30. الاكس دي انجل، الاكس هنا انجل، بقول ساين انجل، ساين 30 ساين 60 ساين 45. يبقى الاكس دي ايه يا شباب؟ انجل. لو الاكس ريبريزنت انجل، لو الاكس هي انجل، هجيب ازاي الاكس؟ اعمل شيفت على الكالكليتر، شيفت ساين واكتب النمبر. على الكالكليتر اعمل ايه؟ هكتبها لكم اهي. هنا اعمل شيفت ساين، هنعمل شيفت بعديها ساين وقوم كاتب النمبر اللي طلع لي اللي هو هاف في براكت هاف واقول له بريس ايكوال اهي على الكالكليتر شيفت ساين وقوم فراكشن هاف كلوز ذا براكت ايكوالز طلعت 30. يبقى الاكس equal 30 degree. الاكس equals 30 degree. جبنا الفاليو اوف اكس. عشان كده هو قال لي في الاخر الاكس acute angle. ال 30 فعلا acute between 0 و 90. تمام؟ تاني الاكس هنا انا بقول ساين اكس او كوزاين او تان الانجل. الاكس هنا مكان الانجل. يبقى الاكس دي انجل. ازاي اجيب الاكس لو هي ريبريزنت ان انجل؟ بعمل شيفت على الكالكليتر، شيفت ساين على حسب الموجود في هنا ساين. يبقى شيفت ساين وبعد كده الانسر هيطلع لي الميجر بتاع الانجل. تعال نشوف نمبر 2. قايل 6 تايمز ساين اكس زي ما هي 6 تايمز ساين اكس تايمز كوزاين 45. ادي تايمز كوزاين 45 ادي 45 كوزاين يعني adjacent over hypotenuse يعني 1 over root 2 ماشي تايمز ساين 45 times sin 45 opposite over hypotenuse 1 over root 2. قال لي equal ادي equal 1 minus cosine 60 بس ليها باور 2 1 minus cosine 60 adjacent over hypotenuse 1 over 2 all power 2. كده عملنا replacement بالنمبرز. next step 6 times sin x زي ما هي 6 times sin x. هنا 1 over root 2 times 1 over root 2 by your calculator give you half. في هنا times half equals 1 minus half all power 2 by your calculator give you 3 over 4. يا مستر ده في الليفت هاند سايد في 6 times وفي times half. اوكي ما تعمل لي 6 times half. في هنا 6 times وفي times half. 6 times half give you 3. ما تبعت لي 3 هناك. في هنا times ال 3 تروح هناك ايه؟ divided. يبقى sin x equals 3 over 4 divided by 3 equals quarter. يبقى sin x equal quarter. ازاي اجيب الاكس؟ الاكس هنا انجل لان انا بقول دايما sin انجل كوزاين انجل تان انجل. ازاي اجيب الميجر بتاع الانجل؟ هعمل شيفت sin quarter. تعالوا نعمل على الكالكليتر شيفت sin quarter ادي شيفت sin fraction 1 over 4 close the bracket equals. طبعا الانجل لو طلعت ديسمال لحضرتك لازم تعمل لها convert تحولها لديجري minute and second. ازاي convert لديجري minute and second؟ بالبطن بتاع الكوماز الكتير ده بريس كده حولته لديجري minute and second اللي هي units angles. يبقى الاكس هنا يا شباب الاكس equal 14 degree 28 minute 39.04 second.
الانجل دي هو قايل لي ان الاكس greater than 0 وسمولر than 90. مش ال 14 دي greater than 0 وسمولر than 90؟ يبقى احنا رايت. يبقى الاكزامبل ده نمبر 4 واكزامبل نمبر 3 شبه بعض في حته فايند اكس. بس اكزامبل 3 الاكس كانت نمبر ما كانش ميجر اوف انجل، انما الاكس هنا بقول ساين اكس او كوزاين اكس او تان اكس، الاكس هي انجل. ازاي اجيب الاكس؟ بعمل شيفت وبعد كده تريجونومتريك فانكشن، شيفت ساين شيفت كوزاين شيفت تان اند ذا نمبر. ده كده example number 4 we finished it. Move to example number 5.